السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير. معكم خوكم زكريا كالعاده. نتمنى من الله عز وجل تكونوا بخير، نتوما الطويرات والوليدات وكل ما عز عليكم. موضوع اليوم اخوان هو موضوع خفيف ولكن عنده اهميه، وعنده يعني مسائل تستفد منهم الطائر منهم. يعني هو هذا كما تشوفوا الاخوان، هو التمر او معجون التمر. يعني هنا الاخوان بغيت نصايب واحد العويدات ديال التمر نقدموهم للطويرات، ولكن ما فيها باس نعطيو واحد الفكره على كمقدمه على الفوائد ديال التمر. يعني كما تنعرفوا الاخوان، الفوائد ديال التمر عديده، منها انه تقوي الصوت والحنجره بالنسبه للطائر، يعني تقوي ليه الصوت ديالو الحنجره. يساعد في تثبيت الكالسيوم، يعني تساعد الطير تثبتو، يعني تثبت ليه الكالسيوم في الجسد ديالو. تقوي العظام، تزيد الطول ديال الريش واللمعان ديالو. هو يعتبر منشط جنسي لانه يحتوي على مواد غذائيه جيده. مقوي للمبيض ديال الانثى، يعني تقوي لها المبيض ديالها. وحنا داخلين في هذه المرحله، حنا في مرحله الراحه وداخلين في مرحله يعني الجهوزيه. وكما تعرفوا الاخوان، الطير ما تيخرج من مرحله غير الريش تنكونوا نمدوا ليه بعض المواد الغذائيه تساعده في طلوع الريش، ولكن تتبقى علينا المساله الثانيه في مرحله الراحه. الطير تحتاج ان نقادوا ليه الريش ديالو، نعطيوه عناصر باش يقوي المنقار ديالو. يعني غيوصل واحد الوقت يبغي يقشر القشره ديال المنقار، تنعطيوه عناصر غذائيه تتساعدوا في هاد المراحل هادو. ومن من المسائل اللي زوينه في التمر سبحان الله العظيم، ينظف الكبد، تساعد في تنظيف الكبد، وتساعد تنشيط خلايا ديال الطائر. مما يساعد انه الطائر ما تيبقاش عندنا، يعني ما تنقولوش الطائر المناعه ديالو ضعيفه وغيتصاب لنا بالامراض. هذه تقوي حتى هو. ويقوي السمع والنظر، يعني راه يعني بالنسبه للسمع والنظر تحتاجه الطائر بشده. كما قلنا يعني تزيد هو نسبة الكلس، تزيد في الأظافر وفي المنقار، مما يعطيه واحد القوة ذاك المنقار والأظافر. وهذا هو اللي تنحتاجوه الإخوان. حنا دابا خارجين من حالة غيار الريش، وهذا الشيء راجيين حنا مقبلين عليه. الطير باغي يصفي الريش، باغي يعطي واحد اللمعان باش يجذب الأنثى في مرحلة تزاوج. خصو واحد القوة ديال المنقار ديالو باش ما تشدناش ديك المسألة ديال اللصانة في وقت الليالي. الطير المنقار ديالو ما تيقدرش يهرس الزوان أو هاد المسائل. هنا تندعموه من دابا مسائل غذائيه يعني تتساعد الطائر. كما قلنا الاخوان، وعنده واحد الميزه سبحان الله، تساعد حتى الامعاء، يعني تساعد حتى التليين ديال الامعاء، وتساعد في عمليه الهضم يعني بشكل جيد ومهم. ونقدروا الاخوان يعني نقدروا نديروا هذه الطريقه هذه بهذه الكيفيه هذه بهذا العيدان التمر اللي غنوري الاخوان ديالو غنتقاسمها معكم. ونقدروا نديروا بواحد يعني نديروا كمان منقوع، واحد 3 تمرات في رابعه ديال الماء معدنين، طبخوه واحد 10 دقائق، نصفيه ونعطيو نخليه برد، نعطيه الطويرات يشربوه مده نهار. لغدو نصيبوا ليه عاوتاني يعني مساله اخرى. وكما قلنا الاخوان يعني هو تيمتاز بمسائل يعني بعده عناصر، منها العنصر الماء والاملاح المعدنيه والالياف والكربوهيدرات والسكر والزيت والكالسيوم والحديد والفوسفور، يعني جميع المعادن اللي غنحتاجوها مع الطائر، ويعطينا واحد القوه يعني في هذه المرحله ديال الراحه. ونمشيو على بركه الله طريقه التحضير ديال هذا العيدان ديال التمر ان شاء الله غنتقاسم مع اخواني. كما تشوفوا هذا تمر، يعني هذا اللب ديال التمر ها هو حيدت ليه النواه ديالو او العظام ديالو كما تشاهدوا. هادو ما عندنا ما نديرو بهم. هنا تتبقى الطريقه كيفاش غنمزجو. هنا الاخوان انا دابا تنخدم مانيطوبه، انا تنعطي للطيور ديالي مانيطوبه، ما تنخافش عليهم، ما مولفهمش الزوان والماء، انا مولفهم نظام متوازن من حبوب مختلطه فواكه نباتات. هاد المسائل يعني انا ما غنتخوفش لعطيتهم المانيطوبه في التمر، يعني ما عنديش مشكل. ولكن بعض الاخوان اللي تعطيو الزوان والماء ويقدر يكون عنده تخوف من هاد الحبوب، ومع العلم انه ما تضروش، ولكن الطريقه ديال الاستعمال ديال المربي هي تقدر تضرهم. ما عليناش بلا ما نطول على الاخوان، نقدر نستعملوا الزوان. يعني الزوان هو ميلونجي بواحد الكميه بسيطه ديال المانيطوبه. ما بغيناش نديروا هاد الزوان، نديروا بيريلا. هي بيريلا راه اللهم بارك. هادشي علاش نديروها باش نشفوا حنا هاد التمر، ومع العلم ان تنزيد ليه الرمله وتراب ديال النمل، راه غنيين. ونمشيو مع طريقه التحضير ان شاء الله. هنا تناخذ المانيطوبه ديالي، يعني تنشوف الكميه اللي عندي ديال التمر وتندير المانيطوبه. انا تنشوف الكميه اللي عندي، وهنا من غنخلطو انا غنخلطو وانا مع الخوت ديالي باش ما نطولش عليكم الفيديو. السلام عليكم. هادشي كما تشاهدوا الاخوان، انا دابا غنزيد عليه واحد شويه ديال المانيطوبه، باقي شويه ناشف.
شويه ديال المانيطوبه، يعني كما قلت الخوت راه تنعطيه ياكلوا الطويرات. نتوما شوفوا الحبوب اللي تياكلوا نعطيلهم. هنا غنزيد شويه الرمل. هذا الرمله راه مفيده، راه ما تضرش الطير الاخوان، راه ماشي هو الانسان عضرو ان في دير الحصى في الكيلي، بل انما الطائر تيحتاجها. وانا كيفاش نخلطوا بحال هذه الطريقه الخوت، وراني داير غاسلهم يعني بالصابون مزيان. ودابا راه كورونا راه عارفين الخوت تبارك الله عليكم. وانا غنسالي هذا العجن ديالو وانا مع خوتي باش ما نطولش عليكم الفيديو. وهنا كما تشاهدوا الاخوان، ها هي راه تميت عمليه العجن. هنا ها انتم باش تعرفوها مابقاش تلصق، هنا خصهاش تلصق. حتى نوعيه التمر ما تيكونش عاوتاني تتلصق بزاف. ها انتم كما شفتوا الاخوان ما تلصقش. دابا هنا تتبقى العمليه ديال العمليه ان كيفاش غنثبتوها في القفص، كيفاش غنديروها. انا الاخوان عندي واحد الفكره. الولاعه هي ديال الاخوان، خصو الانسان خصو يبتكر وخصو يقلب على الولاعه. هو تنستعمل يعني هاد النوعيه ديال السلك، هذا ديال الضوء، هذا راه نحاس الاخوان، ما تخافوش منه، ما تصدي ما والو. حنا كنا تناكلوا في اواني ديال النحاس ما تنخافوش منهم. هذا نقي تنجيبو تنردوا على هاد الشكيله هادي كما تشوفوا الاخوان، يعني على هاد الشكيله هادي. كيفاش تندير ليها؟ سهله الاخوان. تنجيب يعني ها هو ستيلو وسلك، ها هو كما تشوفوا الاخوان، ستيلو وسلك، ونشدو بحال هكا وتنتم ندورو بحال هكايا بهاد الشكيله هادي ياك صافي. وتنصلو بحال هكا. انا حيدتو وهنا راه تندير ليه هاد اللعيبه بحال هكا، وهادي تنجرها مع دابا اليدي فزقو شويه كتبيله مصايبه من ناشفين اليدي صافي. تنبليي هادي اخوكم شويه راه اليدي راه صافي بهاد الشكيله هادي. انا نوري خوتي كيفاش تنلبسها. كما قلت خوتي الطريقه ديال التلباس سهله. تشد واحد الطريفه هكا هكايا، شوف تنديروا ليه بحال هكايا. ومعنا علاش درت لهم ديك دايرين باش يشد فيهم هذا مزيان. تنديروا بهذه العمليه نكون غاسلين يدينا الاخوان، بالحق نكونوا غاسلين يدينا، الله يجزيكم بخير، نكونوا يدينا نقيين. ونديروا لهم بهذه الشكيله بحال هكايا كما تشوفوا. خوكم راه عندو مع الكوزينه هادشي اللي كاين. ندرقوا داك السلك صافي ونصايبوهم بحال هكا. غنصايبوهم ونوريهم خوتي. هانتوما الاخوان داك الشيء راه ديال لاباتيسري. هانتوما ديروا لها بحال هكا. بغيتو ديروها صغيره غتخرج لكم واحد شويه من هنا تنحيدوه صافي. وهما كيما شفتوهم ها هما. وهادو راه تنخليوه ها هما كيما شفتوا. هذا الشيء راه من تنعلق في القفز. والطريقه انا بغيت نجرب على الاخوان ديالي باش نوريكم اكثر. وهو راه الطريقه شوفوا كيفاش جاو دايرين وبحال هكايا. ولكن هادو ضروري الاخوان ما تنعطيهمش مباشره للطير، انما تنديرهم في بلاستيكه بحال هكا، يعني بهاد الكيفيه هادي. ها هي دور وحده هكا وحده هكا مخالفين، ونديرهم ونخليهم في الثلاجه واحد مده 4 ايام تينشفوا باش ما يبقاش يتلصق عليهم. ولان لصق هاد التمر الاخوان لصق على الريش ديال الوجه ديال الطير غيقرع. وهذه هي علاش تندير انا هاد العمليه. ما تنبغيش نحاول نعلق تمره، انا كل الطريقه ديالو الاخوان ما تنبغيش نحاول نعلق تمره. تندير هاد الطريقه هادي وغنخلي دابا في الثلاجه واحد مده 4 ايام ونقدموا الطويرات. وغنوريكم الطريقه كيفاش تنقدموا الطويرات. السلام عليكم. هانتوما الاخوان هانتوما كما شاهدتوا انا علقت عليها هي هنا. والطير راه فهمتي راه ها هي راه بعيده عليه ما تيوصلش ليها الا لا بغا هو، يعني ما عندو فين عيقيس. انا باش نوري الاخوان الطيره اللي خارجه في مرحله الراحه. ها هي الطريقه كيفاش تندير لها الاخوان. شوف هذه هي الطريقه. وتنخليها ليه تياكل حتى تيسالي على خاطر. ضرب ليه تما شهر 15 يوم 20 يوم ما تخافوش منها الاخوان، ما تضر الطويرات والو، وبالعكس تعطي قوه. وهاد الطريقه الاخوان تنتقاسم معكم تنخدم بها في فتره الراحه وفتره الجهوزيه وفتره الانثى ملي تكون توكل الوليدات. التمر الاخوان راه الشجره راه ربانيه، راه اللهم بارك، راه الفوائد اللي فيها راه ما شاء الرحمن. وهذه الاخوان الطريقه اللي تنبغي نخدم مع الطويرات راه تنتقاسمها معكم. وسمحوا لنا على الاطاله ديال الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم خوكم زكريا. واي تعليق واي شي حاجه ما واضحاش نوضحها لخوتي في التعليقات. ونتمنى الله عز وجل اللي عجبو المحتوى ديال القناه يشارك فيه، دعم لاخي زكريا باش توصل المعلومه الاخوان. وانا الحمد لله تلقاو في القناه الا المعلومه الصحيحه والمجربه. والسلام عليكم ورحمه الله. السي المقنين تبارك الله عليا. هانتوما شو الاخوان هذا مرحله الراحه. هنا الطير تعرفوا انا مولفك من تحط وقف دار ديك النفخه ديال الريش. انا راه ب1000 مولا. وهذا الحمد لله انتاج القفص ديال السنه اللي فاتت. ونتمنوا الخير للجميع والسلام عليكم ورحمه الله.